وش جابتني هنا غير الغبينه. حوجي حوجي حوجي، هاكي هاكي، حطي يدك هنا وقولي qu'est-ce qui se passe خمس خطرات. Qu'est-ce qui se passe؟ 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 حوجي انا qu'est-ce qui se passe، الوليات كاع راهم مغبونات. اعطيني اسمك واسم arrière-grand-mère تاعك، جداتك الخامسة اسمها. اسمي حورية، arrière-grand-mère وين نعقل عليها انايا؟ ما كنتش حتى زايدة. ها اختي، هاو الا تقولي لي، sinon على بالك نولي نشوف flou. الا تقولي لي اسمها كيسموها، تفكري تفكري. مانيش عارفه. حورية حورية. تفكرت، قالت لي عليها ما سموها خضرة. خضرة صح، حورية بنت خضرة، حورية بنت خضرة. با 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 با. انا ما نكذبش عليك انا حبيبتي اختي، نقول لك كل شيء، الدعوة راهي ظلمه عندك. با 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 با. بنت عمي، يا بنت عمي، كي راه صاري لك اختي؟ راكي تحت الارض يا حبيبتي اختي، راكي تحت الارض. هما كي وليتي كيما هكا، ها الناس راهي قافزه وراهي تنوض وراهي. شوفي نجيك نيشان حبيبتي اختي، ما ندسش عليك، راجلك راه عنده وحده. عنده وحده. واه راه عنده وحده، عنده وحده الشهر اول ما راها هي شعرها اصفر وساعات ديرها كحل. ها نقولها لك نيشان. شعرها اصفر. واه اختي واه، شوفي هادي رقيقه الشهر اول ما راها رقيقه، يصوت الريح يديها معاها، رقيقه عينيها فيها الزين، ودنيها طوال شوية. واه حبيبتي اختي نقول لك نيشان. ما تخلعينيش اختي. ما عندي ما نخلعك، هذا راه معول، انا نقولها لك. شوفي غادي نخلطو ونعاودو نشوفو شا كاين، انا ما نكذبش على اختي. بصح حبيبتي اختي، انت بغيتي سقدي روحك، بدلي روحك، راهي l'esthétique دروك راهم يبغوا la taille يبغوا الزين، بدلي عينيك، بدلي ودنيك، سقدي شعرك، اخ صرفي على روحك اختي، صرفي. سبحان الله كي بغيتي ما يشوفش في واحدة اخرى. عندك الحق يا اختي، انا اللي سمحت في روحي كاع النهار وانا دايرة la pointe وحاصله غير في ديك الكوزينة، ها الثوم ها البصله ها الزيت، نستاهل.